بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ والتلميذات بالثالثة ثانوي إعدادي، مرحبا بكم في هذا الفيديو رقم 3 استمرارا للفيديو رقم 2 الذي تطرقنا فيه إلى الجذوع المشتركة للمسالك العادية ثم المسالك الدولية والمسالك المهنية، الجذع المشترك الصناعي والخدماتي والفلاحي. في هذا الفيديو رقم 3 سنواصل ونتابع الآفاق الدراسية والتكوينية بعد الثالثة ثانوي إعدادي، وسوف نتطرق فيه إلى تتمة لاستكشاف الآفاق الدراسية بعد الثالثة إعدادي، ثم مسطرة إعادة التوجيه وبطاقة التوجيه المختلفة، ثم مواعيد تهمك ومؤسسات الاستقبال، ثم سنتطرق إلى ملخص للآفاق الدراسية بعد الثالثة ثانوي إعدادي. إذن وقفنا في الفيديو السابق عند التكوين المهني. إذن سنتحدث بصفة عامة عن التكوين المهني. فالأهداف ديال التكوين المهني هي كسب المعرفة والخبرة العلمية والعملية في العديد من الميادين الحرفية والمهنية، وأيضا اكتساب مهارات عملية تسمح بالحصول على تأهيل مهني يسمح أو يسهل الاندماج في الحياة العملية. إذا المؤهلات المطلوبة: يشترط لولوج التكوين المهني على الأقل مستوى السادس ابتدائي فما فوق دون اشتراط النجاح، قدرات معرفية وجسدية تتناسب مع المهام التي يريد أن يزاولها المترشح للتكوين المهني، تتناسب مع خاصيات ومتطلبات التخصص المرغوب فيه، ثم ميول نحو الشعبة المطلوبة. بالنسبة لشروط الولوج: أن يتراوح السن ما بين 15 و 30 سنة، الحصول على الأقل على مستوى السادس ابتدائي، النجاح في الاختبار المنظم بمؤسسات التكوين المهني. بعض الآفاق المهنية للمترشحين للتكوين المهني. إذا التكوين المهني عنده آفاق مهنية، مثلا متابعة التكوين في مستوى أعلى التقني بالنسبة للتلاميذ المتفوقين، متابعة الدراسة بالسنة الأولى من سلك البكالوريا المهنية، الاندماج في سوق الشغل، إقامة مشروع خاص بصفة فردية أو في إطار تعاوني، والاستفادة من التشجيعات المختلفة التي تقدمها الدولة. إذن بالنسبة للتكوين، تتم الدراسة بمؤسسة التكوين المهني وتدوم من 6 أشهر إلى 2 حسب التخصص، وتوفر مؤسسات التكوين بالإضافة لتكوين نظري وتطبيقي ظروف وشروط الاحتكاك بعالم الشغل، وذلك بتنظيم زيارات وتداريب داخل المقاولات والمؤسسات العمومية في مختلف القطاعات الإنتاجية. توفر مؤسسات التكوين المهني أنماط من التكوين. التكوين الأولي يتم تقديمه بمؤسسات التكوين المهني ويجمع بين التكوين النظري والتطبيقي، بحيث يسمح للمتدرب بالقيام بتداريب خلال مدة التكوين ويتوج بالحصول على دبلوم. التكوين التأهيلي: يتم هذا التكوين في مدة وجيزة، بحيث يعتمد على بناء وتطوير الكفاية المهنية التي تؤهل لولوج سوق الشغل، ويتوج بالحصول على شهادة التكوين. توفر مؤسسات التكوين المهني عدة تخصصات وتكوينات في عدة مجالات: الفلاحة، الصناعة، التجارة إلى غير ذلك. إذن فيما يخص مستويات الدبلوم والتخصصات المتوفرة خصوصا بسيدي إفني، باعتبار أني أشتغل بالمديرية الإقليمية لسيدي إفني. إذن فيما يخص التكوين المهني، مستوى الدبلوم التكوين المهني: يحصل المتدرب بعد نهاية تكوينه على دبلوم حسب مستواه الدراسي بالتعليم العام. إذن هناك دبلوم تخصص ابتداء من مستوى السادس ابتدائي، والسن هنا راه بين 15 و 30 سنة. وكاين مستوى آخر اللي هو دبلوم التأهيل، هنا ابتداء من مستوى الثالث إعدادي، ومستوى الثالث إعدادي ما كيكونش عند التلميذ حتى كيجتاز امتحان الجهوي، وكيجتاز امتحانات نهاية السنة، وهنا السن بين 15 و 30 سنة.
دبلوم تقني ابتداء من مستوى الثانية بكالوريا. السن لا يتجاوز 30 سنة. إذا اللي عنده مستوى بكالوريا ممكن يترشح لدبلوم تقني. وبالنسبة للدبلوم التقني المتخصص ابتداء من الحصول على شهادة البكالوريا، والسن أن لا يتجاوز 30 سنة. إذا بالنسبة لشعب التكوين المهني المتوفرة بإقليم سيدي إفني، وهنا سنركز على السنة الثالثة ثانوي إعدادي. كما كتلاحظوا بالأصفر كاين المعهد المتخصص للتكنولوجيا التطبيقية بميرلفت، عندهم يعني مستوى التأهيل والتخصصات أو الشعب المتوفرة: عامل مؤهل في نجارة الخشب والألمنيوم، مصلح مركبة السيارات، عامل مؤهل في الطعامة، كهرباء الإنشاءات. ومدة ديال التكوين هي 2 سنين، وتتوج بالحصول على دبلوم تأهيل في التكوين المهني، والمستوى الدراسي المطلوب هو مستوى الثالثة إعدادي فما فوق. ولمزيد من المعلومات يمكن الاتصال بالتكوين المهني أو المعهد المتخصص للتكنولوجيا التطبيقية بميرلفت على الرقم الموجود يعني في ديك الخانة 05 28 71 90 47. أو أيضا يمكن أخذ معلومات من الحراسة العامة إذا توفرت في الإدارة التربوية. ومن طبيعة الحال الشعب والتخصصات التي يعني تظهر على الشاشة يمكن أن تطرأ عليها بعض التغيرات أو على بعض التخصصات حسب من طبيعة الحال المذكرات أو الإعلانات التي تصدر عن مراكز التكوين المهني. إذا سنتحدث عن عملية إعادة التوجيه. بطبيعة الحال يعني أنتم مدعوون يعني خلال شهر مارس على تعبئة بطاقات التوجيه، بطاقة الرغبات. ثم بالنسبة للتلاميذ الذين سيطلبون بعض التخصصات أو بعض الجذور المشتركة كالجذع المشترك للتعليم الأصيل أو الجذع المشترك التكنولوجي، غادي يعمروا بطاقة الترشيح الخاصة إضافة إلى بطاقة الرغبات. لهذا يعني في الفيديو السابق كنا تحدثنا على مهارة اتخاذ القرار. إذا غادي تحاولوا أن القرار ديالكم يعني يكون قرار اللي هو يعني يوازي القدرات ديالكم والميولات ديالكم والاستعدادات ديالكم والطموح ديالكم، باش ما يكونش عندكم اللجوء لهذه العملية ديال إعادة التوجيه رغم أنها حقكم. ولكن كل ما كان يعني اتخاذ القرار يعني مبني بشكل صحيح ما كنوصلوش هذه العملية ديال إعادة التوجيه. إذا كيف تتم عملية إعادة التوجيه؟ تعتبر إعادة التوجيه فرصة للتلاميذ الراغبين في تصحيح اختياراتهم التي عبروا عنها خلال عملية التوجيه، وتخضع لمعايير محددة. التلميذ الذي يرغب في إعادة التوجيه يقوم بالنسبة للجذوع المشتركة تعبئة بطاقة إعادة التوجيه وإيداعها بالثانوية التأهيلية، وذلك قبل 18 من شهر شتنبر. وهذا التاريخ هذا يقدر يتغير يعني شيئا ما حسب المذكرات الصادرة كل سنة. بالنسبة للتكوين المهني، تقديم طلب إعادة التوجيه إلى التعليم المدرسي بالمديرية الإقليمية، وذلك قبل 15 شتنبر. وهذا التاريخ أيضا يعني رهين بصدور المذكرة، قد يتغير نوعا ما. إذا بالنسبة للبطاقة ديال إعادة التوجيه هي كما تشاهدون على الشاشة، يعني فيها معلومات شخصية حول التلميذ: الاسم العائلي والشخصي، المستوى الدراسي، ثم الجنس ذكر أو أنثى، المستوى الدراسي الذي يدرس فيه التلميذ، تاريخ الازدياد، ثم يعني أرغب في إعادة التوجيه للاختيار الآتي، وكيكتب الاختيار الراغب في إعادة التوجيه إليه، وذلك للأسباب الآتية. إذن خاصو يوضح الأسباب التي يعني أدت به إلى طلب إعادة التوجيه، ثم يقوم بكتابة التاريخ توقيعه. وأيضا يعني يتم أخذ معلومات ديال الأب أو الأم أو الوالد ديال التلميذ، يتم تدوينها ويتم توقيع الطلب. ومن بعد هذه البطاقة يعني كيكون فيها رأي وتوقيع المستشار في التوجيه التربوي، وتوقيع وخاتم رئيس المؤسسة.
ويتم التداول في هذه في طلبة إعادة التوجيه في مجلس القسم. إمكانات إعادة التوجيه. إذا إمكانية إعادة التوجيه بين الجذوع المشتركة كلها متاحة. كل تلميذ ينتمي إلى أحد الجذوع المشتركة له الحق في إعادة التوجيه لأحد الجذوع المشتركة المتبقية. إذا التلاميذ ديال الجذع المشترك العلمي مثلا علوم يمكن لهم إعادة التوجيه إلى الجذوع المشتركة المتبقية المتوفرة: الجذع المشترك التكنولوجي، الجذع المشترك الأدب والعلوم الإنسانية، الجذع المشترك الأدب والعلوم الإنسانية مسلك دولي، الجذع المشترك التعليم الأصيل، الجذع المشترك المهني، ثم الجذع المشترك العلمي مسلك دولي. إذا في المديرية الإقليمية بسيدي يفني في القطاع المدرسي الذي أشتغل به، فكاين بالنسبة لثانوية محمد اليزيدي بتيغيرت المسالك الدولية. إذا يمكن إعادة التوجيه فقط إلى المسالك المتوفرة، ويمكن إعادة التوجيه إذا رغب التلميذ مغادرة المؤسسة إلى مؤسسة يتوفر فيها الجذع المشترك المطلوب. إذا نفس الشيء بالنسبة للجذع المشترك التكنولوجي، يمكن إعادة التوجيه إلى الجذوع المشتركة المتبقية. نفس الأمر بالنسبة للجذع المشترك الأدب والعلوم الإنسانية، يمكن إعادة التوجيه للجذوع المشتركة المتبقية. ونفس الشيء بالنسبة للجذع المشترك للتعليم الأصيل والجذع المشترك للآداب وعلوم إنسانية تخصص تربية بدنية، والجذع المشترك علوم تخصص تربية بدنية. فيما يخص الجذوع المشتركة المهنية الصناعية والخدماتية والفلاحية، وسبق وذكرنا أن الجذع المشترك الفلاحي ما كيتوفرش في المديرية في جهة قلميم ودنون. كاين الجذع المشترك الخدماتي والصناعي، وكاين في ثانوية التميز التقنية بقلميم. يمكن للتلاميذ المترشحين لهذا الجذع إعادة التوجيه في حالة أرادوا ذلك إلى جذوع مهنية مغايرة، مثلا صناعي خدماتي أو فلاحي. كان في خدماتي وغير رجع الصناعي ممكن. ثم الجذوع المشتركة المتبقية. نفس الشيء بالنسبة للتلاميذ المترشحين للجذع المشترك العلوم مسلك دولي أو الجذع المشترك الآداب وعلوم إنسانية مسلك دولي، يمكن لهم إعادة التوجيه إلى الجذوع المشتركة المتبقية: الجذع المشترك علوم أو الجذع المشترك آداب وعلوم إنسانية في نفس الخيار اللغوي من طبيعة الحال، والجذوع المشتركة المهنية. إذا فيما يخص بطاقة التوجيه كتلخيص، إذا بالنسبة للتلاميذ الذين يترشحون للجذع المشترك للعلوم والجذع المشترك للآداب والعلوم الإنسانية، بالنسبة للثانوية التأهيلية محمد اليزيدي كاين الجذع المشترك العلمي خيار فرنسي، والجذع المشترك للآداب والعلوم الإنسانية خيار فرنسي. إذا فقط يتم تعبئة بطاقة الرغبات اللي كتشوفوا على الشاشة. إذا فهاد بطاقة الرغبات فيها معلومات شخصية، وفيها تاريخ، وفيها القسم، وفيها الجنس ذكر أو أنثى، ثم يعبر التلميذ عن الرغبة في الجذع المشترك الذي يرغب فيه. وكاينين 3 الرغبات، وقد تكون البطاقة فيها 4 خانات حسب البطاقة التي يتم توزيعها كل سنة وفي كل جهة. إذا يتم التعبير عن الرغبة الأولى، الرغبة الثانية، ثم الرغبة الثالثة. مثلا تلميذ حسم في قرار توجيهه إلى الجذع المشترك العلمي، يمكن له يدير في الرغبة الأولى جذع مشترك علمي خيار فرنسية. أنا كنتكلم الآن مع تلاميذ في الثانوية التأهيلية محمد اليزيدي بتيغيرت. إذا الجذع المشترك يقدر يدير الجذع المشترك العلمي خيار فرنسية في الرغبة الأولى، وممكن في الرغبة الثانية يزيد يكتب الجذع المشترك علمي خيار فرنسية. وبالنسبة للرغبة الثالثة ممكن يكتب مثلا شي جذع آخر بغاه، كيقول مثلا إلا ما عطانيش مجلس القسم هاد الرغبة، يلبي ليا الرغبة الموالية. يقدر يدير في الرغبة الثالثة جذع مشترك آداب وعلوم إنسانية خيار فرنسية مثلا. ولا يدير مثلا في الرغبة الأولى هاد التلميذ اللي بغى يدير الجذع المشترك العلمي غيدير في الرغبة الأولى جذع مشترك علمي خيار فرنسية، ويقدر يتبعها في الرغبة الثانية جذع مشترك آداب وعلوم إنسانية، وفي الرغبة الثالثة ممكن يدير كلشي يضرب على الخانات. ونفس الشيء مثلا تلميذ بغى يدير مثلا الجذع المشترك للآداب والعلوم الإنسانية خيار فرنسية، يقدر يدير في الرغبة الأولى جذع مشترك للآداب
والعلوم الإنسانية خيار فرنسية. وفي الرغبة الثانية يقدر يأكد يعني الرغبة الأولى، يكتب نفس الرغبة، وفي الخانة الثالثة ممكن يضرب على الخانات ويدير يعني التاريخ حرر بتغيرت مثلا ولا بأنفق بتاريخ، ثم توقيع التلميذ، ويتم توقيع هذه البطاقة الرغبات من طرف الأب أو الأم أو والي التلميذ، ويتم من طبيعة الحال تسليمها إلى الإدارة التربوية في الوقت الذي يتم تحديده في الإعلان. بطبيعة الحال ضرورة احترام مدة تعبئة وتسليم بطاقة الرغبات. إذا بالنسبة للتلاميذ الذين يرغبون في ولوج الجدء المشترك التكنولوجي أو الجدء المشترك للتعليم الأصيل، بالنسبة للجدء المشترك التكنولوجي يعني كما سبق لي وقلت، بالنسبة للتلاميذ اللي كيقراو في الثالثة إعدادي بالثانوية الإعدادية أنفق، وبالنسبة للتلاميذ الذين يدرسون بالثالثة ثانوي إعدادي بالثانوية التأهيلية محمد اليزيدي، الجدء المشترك التكنولوجي متوفر بالثانوية التأهيلية مولاي عبد الله بسيدي يفني. والجدء المشترك للتعليم الأصيل فهو يعني كاين في طنطان في الثانوية ديال الزرقطوني، ولكن ما فيش داخلية. إذا هاد التلاميذ هادو خاصهم يعمروا بالإضافة إلى بطاقة الرغبات اللي كيعمرها الجميع بطاقة الترشيح الخاصة. وهاد بطاقة الترشيح الخاصة هي واحد البطاقة يتم تعبئتها من طرف التلميذ والولي الأمر ديالو، أو الأب أو الأم أو ولي الأمر، ومن طبيعة الحال كيكون فيها رأي ديال وتوقيع المستشار في التوجيه التربوي وختم وتوقيع رئيس المؤسسة. من طبيعة الحال فهذا الترشيح هذا يعني كتصيفط هاد البطاقات إلى المؤسسات المستقبلة اللي كتم عملية الانتقاء الأولي. ثم بالنسبة للتلاميذ الراغبين في ولوج يعني الجذوع المشتركة علوم تخصص تربية بدنية أو الأدب تخصص تربية بدنية، كاينة بطاقة ترشيح التخصص الرياضي، فهي تضاف إلى بطاقة الرغبات. هي على هذا الشكل، بطاقة ترشيح التخصص الرياضي. بالنسبة للتلاميذ الراغبين في ولوج الجدء المشترك علوم مسلك دولي وجدء المشترك الآداب وعلوم إنسانية مسلك دولي، إذا هادو راه كيعمروا بطاقة خاصة، ولكن بالنسبة لينا حنايا يعني في المديرية الإقليمية الآن بالنسبة للثانوية التأهيلية محمد اليزيدي فهي يعني تعتمد المسلك الدولي يعني منذ يعني سنوات، فهي تعتمد المسلك الدولي، وبالتالي فإننا نعبئ فقط بطاقة الرغبات. بالنسبة للجذوع المشتركة المهنية جذع مشترك صناعي جذع مشترك خدماتي فلاحي، يتم تعبئة بطاقة الرغبات زائد بطاقة الترشيح للجذوع المشتركة المهنية كما كتشوفوا. إذا هذه بطاقة الترشيح للجذع المشترك المهني، كتكتب فيها يعني المعلومات الشخصية، ثم كتخشي على الجذع المشترك المهني اللي بغيتي ترشح ليه صناعي ولا خدماتي بالنسبة لجهة قلميم ودنون. إذا بالنسبة للتكوين المهني من طبيعة الحال يعني كتعبر عليه اللي بغى يترشح للتكوين المهني كيعبر عليه أيضا في بطاقة الرغبات، وكيزيد ليه بطاقة الترشح للتكوين المهني اللي هي كتبان لكم بطاقة الترشح للتكوين أو الترشيح للتكوين المهني، فيها معلومات شخصية يتم تعبئتها من طبيعة الحال، ومعلومات يتم تعبئتها من طرف الأب أو والي التلميذ، ثم رأي وتوقيع مستشار في التوجيه التربوي وتوقيع وختم مدير المؤسسة. مواعيد تهمك بالنسبة لكافة التلاميذ والتلميذات خاصهم يعرفوا أن تعبئة بطاقة الرغبات ومختلف بطاقة الترشيح الخاصة يعني كتم ابتداء من هذا الشهر اللي هو شهر مارس 2020. ومن طبيعة الحال راه الإدارة التربوية غادي تشوف الآلية يعني باش هاد البطاقات هادو يتعبئوا ويتم التوصل بهم يعني في الأجل وفي الوقت المناسب. من طبيعة الحال يعني ونحن ندرك أننا يعني في واحد المرحلة ديال توقف الدراسة يعني أو الدروس الحضورية، لأن نحن لسنا في عطلة من طبيعة الحال، فالدروس يعني عن بعد أو التعلم عن بعد مستمر. إذا الإدارة التربوية غادي تشوف يعني الطريقة المناسبة للتوصل لتوزيع هذه البطاقات والتوصل بها في وقتها. كاين الامتحان الموحد الجهوي
يعني اللي مبرمج أنه يكون ابتداء من 15 يونيو 2020. وكاين تعبئة وإيداع طلب المنحة للموجهين المنقولين قبل 10 يوليوز 2020. وكاين تأكيد التسجيل بمؤسسة التكوين المهني قبل 15 يوليوز 2020. وكاين التسجيل بالثانوي التأهيلي مباشرة بعد امتحانات الدورة الاستدراكية لامتحانات البكالوريا. وتعبئة وإيداع بالنسبة لتعبئة وإيداع الطلب إعادة التوجيه بالثانوي التأهيلي كتم قبل 18 شتنبر 2020. وإعادة التوجيه من التكوين المهني إلى التعليم المدرسي قبل 15 شتنبر 2020. إذن فيما يخص مؤسسات الاستقبال، إذن هنا بالنسبة للتلاميذ الذين يدرسون بالثانوية الإعدادية أنفق وبالثانوية التأهيلية محمد اليزيدي، فالمتوفر هو في الشعاب الجدع المشترك للآداب والعلوم الإنسانية مسلك دولي خيار فرنسية. يعني المؤسسة المستقبلة هي الثانوية التأهيلية محمد اليزيدي بتيغيرت. الجدع المشترك العلمي مسلك دولي خيار فرنسية، الثانوية التأهيلية محمد اليزيدي بتيغيرت. بالنسبة للجدع المشترك للتعليم الأصيل، كاين في الثانوية الزرقطوني بطنطان وبدون قسم داخلي، يعني ما كاينش الداخلية. الجدع المشترك التكنولوجي، الثانوية التأهيلية مولاي عبد الله بسيدي يفني. الجدع المشترك للآداب والعلوم الإنسانية تخصص التربية البدنية، والجدع المشترك العلمي تخصص التربية البدنية كان في مؤسسة محمد الخامس بطنطان وتم حذفه. بالنسبة للجدع المشترك المهني الصناعي، المواد العامة يعني تدرس بثانوية التميز التقنية بقلميم، والمواد المهنية تدرس بمركز التكوين المهني بقلميم. بالنسبة للجدع المشترك المهني الخدماتي، المواد العامة تدرس بثانوية التميز التقنية بقلميم، والمواد المهنية تدرس بمركز التكوين المهني بقلميم. بالنسبة للتكوين المهني، يعني المؤسسة المستقبلة حسب التخصص الذي يختاره يعني المتعلم أو المتعلمة، باعتبار أن هناك إمكانية للترشح لجميع مراكز التكوين المهني الموجودة بالمملكة المغربية. إذن هذه يعني خطاطة ما بعد الثالثة إعدادي. بالنسبة للمسالك العادية، كاين الجدع المشترك العلمي، الجدع المشترك التكنولوجي، ثم الجدع المشترك للآداب والعلوم الإنسانية، والجدع المشترك للتعليم الأصيل. ولكن يعني كما قلت لكم أن الثانوية التأهيلية محمد اليزيدي فهي تعتمد المسالك الدولية. إذن فيها الجدع المشترك العلمي مسلك يعني دولي خيار فرنسية، وفيها الجدع المشترك للآداب والعلوم الإنسانية مسلك دولي خيار فرنسية. وبالنسبة للتخصص الرياضي، كاين الجدع المشترك للآداب والعلوم الإنسانية تخصص رياضة وتربية بدنية، وفيه أيضا الجدع المشترك العلمي تخصص رياضة وتربية البدنية. بالنسبة للرياضة ودراسة، كاين الجدع المشترك علوم رياضة ودراسة، والجدع المشترك للآداب رياضة ودراسة. بالنسبة للمسالك المهنية كما تطرقنا، كاين الجدع المشترك الصناعي والجدع المشترك الخدماتي. هاد الجدعين هما المتوفرين بجهة بلميم ودنون، يعني وكاينين في يعني ثانوية التميز التقنية بقلميم. ثم كاين الجدع المشترك المهني الفلاحي الغير المتوفر بجهة قلميم ودنون. ثم بالنسبة للتكوين المهني، هناك يعني تخصصات في عدة مجالات، وتتوج من طبيعة الحال بعد عامين من التكوين بدبلوم مستوى التأهيل. إذن لتحفيزكم أعزائي التلاميذ والتلميذات، سأقرأ عليكم أبيات شعرية. انهض إلى العلم في جد بلا كسل، نهوض عبد إلى الخيرات يبتدر، واصبر على نبله صبر المجد له، فليس يدركه من ليس يصطبر. إذن أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات، يعني أضع رهن إشارتكم كما أفعل يعني كل مرة مواقع تهمكم فيما يخص التوجيه: www.توجيهnet.net، www.توجيهpress.com، www.almanara.com، www.توجيهpro.com. ثم كاين هذا الموقع ديال الوزارة الذي يضم مواضيع الامتحانات الإشهادية للسنوات الفارطة: http://cnee.min.gov.ma. ثم أيضا كاين الصفحة الرسمية للمستشار في التوجيه التربوي رشيد أيت حدو.
اللي يمكن لكم الولوج إليها بطبيعة الحال، وطرح الأسئلة ديالكم والتساؤلات ديالكم والاستفسارات ديالكم، خصوصا التي تهم يعني مجال الإعلام والمساعدة على التوجيه المدرسي والمهني والجامعي. شكرا جزيلا لكم، شكرا على انتباهكم، وإلى فيديو لاحق بحول الله.